Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Désolée تعطيت عليكم شوية باش نحط لكم لا فيديو. juste كان عندي des problèmes في stage ديالي et tout. Plus que ça, عندي واحد اختي حتى هي في الباك donc je prends la responsabilité ديالها من ناحية les concours et tout. خصني نبقى ندفع لها نمشي معاها باش توز les concours. المهم نتوما راكم عارفين الروينات ديال مور الباك و les concours et tout. Ça prend énormément de temps. Plus que ça, ما عنديش مشكل باش نفيلمي لا فيديو, ça prend pas beaucoup de temps. 2 heures 3 heures كنكون تقريبا ساليت صورت لا فيديو. juste عندي بروبليم في المونتاج, دونك ملي كنبغي ندير المونتاج ça prend vraiment une journée تقريبا كامله وانا كنقاد في المونتاج. c'est pour ça تعطلت عليكم. Bon, je vous dis ça juste حيت la plupart ديالكم كتقولوني امل s'il te plaît la correction, ما بقاش عندنا الوقت عافاكي ما تخليناش ايتو, حيت وعدتكم بيان سور غنبريباري معكم حتى الاخر. كيجوني بزاف لي ميساج في هذا لو سونس, كنقول لكم انا كنبريباري معكم, دونك ماشي سمحت فيكم ولا شي حاجه, جوست حتى انا كانوا عندي دي بروبليم وخداو لي من وقتي. بون فوالا, هادشي كان اوتر بارونتيز. دونك قبل ما نديرو لا كوريكسيون ديال الكونكور 2019, بغيت نجاوب على لا 4e كيسيون في الكونكور 2018. لا بلوبار ديالكم كل واحد وشنو كيقول لي, غادي نعاود نشرح هاد لا كيسيون بلوز ان ديتاي. بلوس كو سا غادي نعطيكم واحد البي دي اف فيه لي باز ديال لا جيومتري دون لاسباس, دونك لي ديفينيسيون كالكو بروبريتي اي تو. غادي نخلي لكم حتى هو في اللين ديال لا ديسكريبسيون. كيف ما قلت لكم, ملي تبقاو تقلبوا على دي بي دي اف اللي كنقول لكم غادي نعطيه لكم, غادي تلقاوهم في اللين اللي كنحط لكم في لا ديسكريبسيون. دونك نعاودو نقراو لا كيسيون انصامبل. ان دي اون droite parallèle au plan P. donc في لي دوني عندنا بلي هاد لا droite D elle est parallèle le plan P. donc on a plusieurs choix. Parmi les choix, D est parallèle à une seule droite de P, D est parallèle à toutes les droites de P, D est séquente au plan P, D est orthogonale à une droite de P. donc اول حاجه غادي نبدا بالسي. D est séquente au plan P. علاش قلت لكم بلي سي ما يمكنش تكون, باسكو باش تكون واحد لا droite séquente à un plan P, خاص هاد لا droite et le plan خاص يكون عندهم واحد لو بوين كومون, un seul point commun. فهمتوني, un seul point commun ما بين لا droite et le plan. خاص يكون عندنا un seul point commun, عندهم واحد النقطة وحدة اللي مشتركين فيها ما بين لا droite, ما بين المستقيم والبلان, ياك. باش تكون عندنا واحد لا droite دي parallèle un plan P, سواء انها غادي تكون كتنتمي لو بلان, دونك كاينه في لو بلان, سواء انها ما كتكونش كتنتمي ليه وما عندها حتى شي بوين كومون مع داك لو بلان. ناخذ لكم باغ اكزومبل هنا. دونك هنايا كتشوفوا بلي دي اي باراليل ا بي, دونك ستريكتومون كتكون باراليل, ما عنده حتى شي بوين كومون ما بين لو بلان اي لا droite, ما كاينش, كتكون بعيده عليه ما كتنتميش ليه, ولا كتكون كتنتمي لو بلان. دونك كاينه في لو بلان وكيكون عندهم plusieurs points communs, دونك كيكون عندنا بزاف لي بوين وماشي ان سول بوين. باغ كونطخ الا كانت عندنا سيكونت, دونك كيكون عندنا ان بوين اونيك كومون ما بين لو بلان اي لا droite. دونك هادو سي سون لي ديفينيسيون. دونك اوتوماتيكمون انا قالوا لي دي اي باراليل لو بلان, دونك اوتوماتيكمون ما يمكنش تكون سيكونت, باسكو ديجا سواء انها غادي يكون عندها بزاف لي بوين كومون مع لو بلان, سواء ما غيكون حتى شي بوين كومون. وحنا قلنا في لا ديفينيسيون باش تكون عندنا واحد لا droite séquente مع ان بلان, خاص يكون ما بين هاد لا droite اي لو بلان عندهم ان سول بوين كومون, ماشي بزاف وماشي زيرو. دونك هكذا غادي نكونوا اليمينا سي. نرجعوا للدي. دونك دي اي اورتوغونال على اون droite دو بي, يعني كاينه عندي في داك لو بلان واحد لا droite لي دي اورتوغونال ليها. ديجا واحد لا بيرسون قالت لي اون كومونتير واش بيربونديكولار ماشي هي اورتوغونال. نورمالمون ça dépend, parfois oui parfois non. donc ملي كتكون عندنا واحد لا droite perpendiculaire à une autre droite, هاد لي دو droite راه elles se coupent في un point, ياك, كتلاقاو لينا في واحد النقطه en formant واحد l'angle droit. par contre فوقاش كنقولوا دو droites sont orthogonales, الا كانت عندنا par exemple واحد لا droite نسميوها دي parallèle واحد لا droite في لو بلان سميتها دلتا, دونك عندنا دي parallèle واحد لا droite في البلان سميتها دلتا. et en même temps هاد دلتا, هاد لا droite دلتا اللي عندنا في لو بلان خصها تكون perpendiculaire لواحد لا droite وحده اخرى, نسميوها باغ اكزومبل دي بريم. دونك ديك الساعه عاد كنقدروا نقولوا باللي دي بريم و دي راهم اورتوغونال. وهاد لا ديفينيسيون نيت هي اللي غادي نستعملوها في الدي. الا رجعت باغ اكزومبل هنا, وي, دونك ها هي لا ديفينيسيون.
deux droites D1 et D2 donc هي هذه D1 وهي هذه D2 orthogonal بيناتهم donc هذا اللي en vert et le rouge orthogonal بيناتهم فوقاش غيكونوا orthogonal si et seulement si il existe واحد لا droite يعني خص تكون عندي واحد لا droite اللي هنا يسموها لنا هي D1 prime اللي خصها تكون à la fois parallèle D1 و perpendiculaire ل D2 يعني خاص يكون عندي في البلان واحد لا droite هي هذه D1 prime خاص يكون عندها الباراليل ديالها اي perpendiculaire ديالها ديك الساعه عاد نقدر نقول باللي D2 orthogonal D1 دونك الا رجعنا حنايا الكونكور ديالنا عندنا D parallèle P فوالا الا كانت D parallèle P sûrement كاينه واحد لا droite في لو بلان اللي غادي تكون ليها parallèle ليها كي appartient لو بلان الا اعتبرنا هذه هي D دونك راه sûrement كاينه واحد D prime في البلان parallèle ليها باسكو في لا ديفينيسيون pour que une droite soit parallèle واحد لو بلان ضروري خاص داك لو بلان يكون فيه او موان واحد لا droite parallèle داك D دونك ديجا الشرط الاول تحقق لينا عندنا واحد لا droite parallèle D في لو بلان ديالنا ولكن واش عندنا واحد لا droite perpendiculaire ل D prime اللي هي parallèle D ديالنا واش قالوها لينا واش on est sûr que كاينه واحد لا droite perpendiculaire ليها ولكن ما قالوش لينا حنايا هنايا باللي راه كاينه واحد لا droite perpendiculaire لهاديك اللي عندنا في البلان parallèle لا droite D ما قالوهاش لينا ما نقدروش الصراحه نحكموا ونقولوا وي داكشي علاش كتبقى لا dernière réponse فيها الشك يعني فيك هما ما مونسيونوهاش لينا ما نقدروش نحكموا واخا نرجع لبي في بي عندنا دي اي باراليل ا توت لي droites دو بي دونك الا رجعنا لواحد البي دي اف دونك هذا غادي نعطيه لكم الا شفنا هنا في هاد لا بارتي غادي يبان لينا un plan peut être déterminé par un point et une droite ne passant pas par ce point دونك خص يكون عندي واحد لا droite وواحد لو بوين ما كاينش في هاد لا droite ديك الساعات on peut déterminer ولا définir واحد لو بلان ولا نقدروا نديتيرمينيو هاد لو بلان à partir de deux droites séquentes يعني خاص يكون عندي دو ديال لي droites séquentes باش نقدر نقول انا عندي واحد لو بلان دونك بهادي جو ريبون اوسي لواحد الكومونتير ديال واحد لا بيرسون قالت لي راه كاين شك في داك واحد لو بلان يكون فيه دو droites séquentes وحنا ديجا قرينا دابا هنا في لا ديفينيسيون باللي باش لو بلان يقدر يكون عندنا ديفيني ولا ديتيرميني خاص يكون عندنا دو droites séquentes دونك الا كانوا عندي دو droites séquentes واش الا كانت عندنا دي باراليل وحده فيهم سيغمون غادي تكون باراليل الاخرى دونك نو ديجا في لا ديفينيسيون لوجيكمون علاش غادي يكتبوا لكم pour que une droite soit parallèle le plan il suffit juste d'avoir au moins une droite parallèle ليها يعني كون كانوا لي droites كاملين باراليل داك لا droite علاش غيكتبوا في لا ديفينيسيون au moins علاش ما يكتبوا لكمش في لا ديفينيسيون pour que D soit parallèle le plan خص يكون عندنا داك D parallèle à toutes les droites اللي عندنا في le plan donc logiquement الا قرينا هي لا ديفينيسيون اللي هي ديجا قلتها لكم ونعاود نقولها لكم pour que une droite soit parallèle à un plan il suffit juste d'avoir au moins واحد la droite appartient داك le plan parallèle داك la droite اللي عندنا donc راه je souligne على au moins انا ملي اختاريت لكم ولكن غادي نعتبر انهم قصدوا في لا ريبونس que D est parallèle au moins à une seule droite de P donc اختاريتها à condition يكونوا هنا كيقصدوا ديك au moins parce que parfois في les concours انا ديجا قلتها لكم parfois في les concours كيكون عندنا واحد لا ريبونس اللي كتكون incomplète ياك mais par contre كتكون هي la bonne réponse donc هكذا غادي نكون شرحت la 4e question إلا مازال عندكم une question n'hésitez pas donc n'oubliez pas que انا juste كنحاول نعاونكم بلي connaissances ديالي وكنمشي ندير دي ريشيرش دو بلوس باش نفهم اكثر باش نحاول نوصل المعلومه الصحيحه دونك سي فوز استيمي كو واحد لا ريبونس من هاد لي شوا اللي عطاونا ومن هاد لي ريبونس اللي عطاونا اي لو بلو جوست كو هادي بشرط انا كنعاود نقولها بشرط اننا نعتبرنا هذيك او موان دونك فازي جوست عطوني دي زارغيومون هاد البي دي اف غادي نخليه لكم في اللين ديال لا ديسكريبسيون دونك فيه لي باز اللي تقدروا تحتاجوهم مع كالكو ديفينيسيون ou bien sûr عندكم هنايا حتى des images illustrant avec la définition et tout donc on passe la correction du concours 2019 donc on a la première question de la géométrie à quelle vue sur le plan correspond la figure ci-après donc déjà automatiquement qui va li هنايا في la façade des escaliers donc automatiquement ملي كنرجع لو بلان غادي ناليميني ا وغادي ناليميني دي باسكو ملي كنشوف هنا ما كيبان لي حتى شي اسكاليي ملي كنشوف دي ما كيبان لي حتى شي اسكاليي دونك الا جينا لا فاصاد غادي يبان لي عندي واحد لونيتي هنايا
ديريكتومون كاين حداها لي زيسكاليي. دونك لا دوزيام اللي جايه حداها فيها لي زيسكاليي. غادي نرجع للسي كيبان لي هاي عندي واحد لونيتي ولا واحد الفراغمون من لا ميزون اي ديريكتومون تابعينها لي زيسكاليي. باغ كونطخ الا رجعت للبي غادي يبان لي كاين عندي واحد الفراغمون ديال لا ميزون. دونك ها هي عندي خارجه، مي ملي كنشوف ديريكتومون في لابارتي اللي تابعها ما كنلقاش لي زيسكاليي. دونك اوتوماتيكمون غادي نختار هي سي. باش نزيد نتاكد الا رجعنا لا فاصاد كيبان لي كاين واحد لا ديستانس حد لي زيسكاليي. دونك حتى في البلان عندي واحد لا ديستانس ها هي بوي لي زيسكاليي. دونك ايفيكتيفمون الا رجعت لا فاصاد كيبان لي ها هما لي زيسكاليي بوي عندي هاد لا بارتي اللي داخله دونك بعيده على لي زيسكاليي بوي عندي اون اوتر بارتي اللي زايده رجعه للور كتر هي هادي اللي عندنا هنايا في البلان. دونك لا بون ريبونس سي سي. دونك إلا رجعنا لا دوزيام كيسيون غادي نلقاو فيها ABCD est un rectangle tel que l'angle DAF égale à ABG. دونك عندي هادي DAF كتساوي لينا ABG. دونك هاد l'angle كيساوي هاد l'angle هذا. دونك لا كيسيون كانت هي la somme des angles FAB plus ABG شحال كتساوي. دونك اول حاجه عندنا ABCD هو واحد الريكتانجل. دونك لونغل DAB كتساوي 90. دونك اوتوماتيكمون لونغل DAB كتساوي 90. باغي بور ABC باغي بور BCD باغي بور CDA. دونك لي زونغل كاملين اللي عندي في الريكتانجل هنايا سون دي زونغل دروا. دونك لا ميزور ديال لونغل DAB كتساوي لينا 90. علاش انا اخترت ناخذ هاد لونغل كتساوي 90 وماشي لي زوطخ؟ باسكو هنا اللي عندنا واحد لونغل كيسولو عليها لا سوم هو سولونا على هادي بلس هادي، مي حنايا ديجا عندنا هادي دونك او موان نقدروا نخرجوا هادي اولا. دونك اوتوماتيكمون هاد لونغل دي ا بي كتساوي لينا دي ا اف بلس اف ا بي. دونك عندنا هاد لونغل هادي كتساوي هادي بلس هادي اي ديجا عندنا هاد دي ا اف كتساوي لنا ا بي جي. دونك ديريكتومون غادي ناخدو اف ا بي وهاد ا بي جي غادي نعوضوها بالدي ا اف. دونك غتولي عندي اف ا بي بلس ا بي جي كتساوي لنا دي ا اف بلس اف ا بي باسكو كيف ما قلت لكم عوضنا ا بي جي بالدي ا اف. باردون هنايا كتبتها بالغلط، هنايا ما كتساويش لنا دي ا اف كتساوي لنا دي ا بي. دي ا اف بلس اف ا بي كتساوي لنا دي ا بي ماشي دي ا اف. وديجا عندنا دي ا بي كيف ما قلت لكم كتساوي لنا 90 ديجا كتبناها هي هذه دي ا اف. دونك لا بون ريبونس هي سي. On passe la troisième question pour le concours. Maintenant, dans l'objet ci-dessous, laquelle des vues A, B ou C représente la vue en haut. Donc, إلا شفنا من الفوق شنو غادي يبان لنا؟ واش هاد A ولا B ولا C؟ Donc directement إلا شفت من الفوق غادي يبان لي واحد الريكتانجل plus un autre rectangle و فوسط داك الريكتانجل عندنا واحد دو بوتي كاري. tu vois زعما بحال الا شدينا داك الريكتانجل وقطعناه على 3 عطانا دو ديال لي كاري بلس هاد الريكتانجل اللي جالنا في الوسط. دونك اوتوماتيكمون لا بون ريبونس هي ا. مي هاد بي هادي ديجا كتبان لنا هي لا فيو دو فاس. دونك الا شفنا من هنا غتكون لا بون ريبونس هي بي. دونك هاد لو تري لي اون بوينتي كيما شرحت لكم يريبريزونط شي حاجه لي كاشي اي هاد سي غادي تكون لا فيو دو دروات. دونك بحال ديما جي ديجا بريباري لا 3D كوم سا نفهمو اكثر بور لي جون لي ما كيعرفوش ييماجينيو ان 3D. j'essaie juste de vous aider. دونك الا شفنا هنايا فيو دو دوسي اتوندي ندير لكم لا جيومتري كاشي كوم سا يبان لنا بحال ليكزارسيس ديالنا. فوالا دونك الا جينا وشفنا فيو دو دوسي ولا فيو ان او بحال هكذا كيبان لنا ان ريكتانجل كيف ما عطينا في ليكزارسيس. فوالا هو هذا بلس هادو لي اون بوينتي كيبينوا لنا بلي ديجا عندنا سيلندر بحال الا شدينا هاد الباراليبيبيد وجينا ودرنا فيه واحد التقبه سو فورم دو سيلندر. ريغاردي دونك ملي كنشوف فيو دو دوسي ولا فيو ان او كيبان لي هادو لي بوينتي باش كنقولوا راه كاين بحال الا راه داك الباراليبيبيد راه بيرسي كيف ما داروها لينا هنايا بلس عندنا هنايا دو ديال لي كاري بلس ان اوتر ريكتانجل. فوالا هي هادي لا فيو دو دوسي كيف ما شفتوا. دونك لا بون ريبونس سي ا. دونك on passe la quatrième question عندنا فيها ولا la question numéro 19 عندنا laquelle des 4 illustrations ci-après ne peut pas représenter le développement d'un cube. Donc حنا عندنا واحد 11 ديال les illustrations اللي qui vont représenter le développement ديال داك لو كوب. هما هادو تقدروا تاخذوا كابتور ديكرون وتخليوها عندكم. دونك الا قلبتوا هنايا غتلقاو بلي l'illustration الوحيده اللي ما كايناش هنايا سي لا ريبونس دي. دونك لا بون ريبونس سي دي باسكو قالوا لينا
ne peut pas être ou là ne peut pas représenter. Donc ما خصهاش تكون عندي هنايا في les 11. Donc إلا قلبتو غتلقاوها هي D. Donc on passe la question numéro 20. Donc عندنا la tour la plus grande d'un ensemble de 3 tours est 3 fois plus haut que la plus petite. Donc عندنا هادي la tour اللي كبيرة بزاف كتساوي 3 من هادي. La tour بالعربية هو البرج. Puis قالوا لينا la moyenne des hauteurs de toutes les tours ainsi que la hauteur de la troisième de tour est de 50 mètres. Donc قالوا لينا la moyenne ديال les 3 tours كتساوي 50 mètres et en même temps هاد la tour اللي عندنا الوسطانية ولا la moyenne فيهم la hauteur ديالها كتساوي 50 mètres. Donc la question هي quelles sont les hauteurs respectives des deux tours extrêmes. Donc كيسولونا على هاد الصغيرة وعلى الكبيرة فيهم سولونا على la hauteur ديالهم. دونك اول حاجه باش نحسبوا لا موين كنديروا لا سوم ديال لي زيليمون ديالنا في الكوفيسيون ديجا كديروها نتوما باش تحسبوا لا موين جينيرال ديالكم كتاخذوا شاك نوت ديال لي ماتيير كل ماتيير كتضربوها في لي كوفيسيون اي ابري كتجيو كتقسموا كلشي على لا سوم ديال لي كوفيسيون كتعطيكم لا موين جينيرال دونك سي لا ميم شوز هنايا سميت كل طور بوحديتها باش ناخذوها اون ريفيرونس دونك اول حاجه عندي زد كتساوي 3 فوا اكس ديجا قالوها لينا في ليكزارسيس y كتساوي 50 x اللي ما عنديش عليها دي دوني مي باغ كونطخ عندي لا موين ديجا في لا كيسيون ديالنا قالنا كتساوي 50 احنا كنعرفوا عاود كو لا سوم ديال هاد لي طور ديالنا ديفيزي بار لو كوفيسيون ديالهم حيت كل وحده منها هي وحده دونك 1 بلس 1 بلس 1 كتساوي هي 3 دونك لا موين غادي تساوي لي لا سوم ديالهم x بلس y بلس z ديفيزي سور 3 غتساوي لي 50 هي هذه غادي نعوضو دونك y كيف ما قلنا كتساوي 50 z كتساوي 3x دونك عوضنا ديريكتومون غنديرو كتساوي 50 ابري غادي نحلو هاد ليكواسيون عادي ايكواسيون ان سول انكونيو دونك لانكونيو الوحيد اللي عندنا هو x دونك عادي غادي دونك عادي غادي نديرو 3 فوا 50 غادي تبقى ليا 4x بلس 50 كتساوي 50 فوا 3 اي غادي نحولو 50 للجهه الاخرى غادي ترجع عندي 4x كتساوي 3 فوا 50 موان 50 غادي نقسمو كلشي على 4 غادي تعطيني ديريكتومون كو x كتساوي 25 دونك الا رجعت لا كيسيون ديالي كتبان لي لا سول ريبونس اللي فيها 25 هي سي دونك ما نحتاجش نبقى نضيع في الوقت بزاف ديريكتومون عندكم في الكونكور كو شاك كيسيون ا اون سول ريبونس جوست vu que c'est الوحيده اللي فيها 25 دونك لا بون ريبونس هي سي باش نتاكدوا دونك عندنا z كتساوي 3x 3 فوا 25 هي 75 دونك لا بون ريبونس هي سي فوالا هكذا غادي نكونوا سالينا لا كوريكسيون ديال لا بروميير بارتي نتلاقاو ان شاء الله في لا بروشين فيديو ونكملوا لا كوريكسيون ديال لي زوطخ كيسيون لي برومينا بون كوراج